اكتر اغنيه مش واخده حقها لعبد الوهاب في رايي وثقافتي المتواضعه جدا يا ناس يا وعدي. انا اعرف يا ناسي وعدك لعمرو دياب. يا ناسي وعدك وعدك ليا، اكيد دي اشهر. خدوا بالكم عبد الوهاب بشكل عام انا شايف انه اكتر حد مش واخد حقه دلوقتي، خصوصا من العمالقه بتوع الزمن ده. قليل اللي بيسمع عبد الوهاب. يا ناس يا وعدي نسيت وعده، كان بينهم وعد هيتقابلوا، هي ما جاتش. طبعا كارثه، ما يعرفش بقى هل هي مش مهتمه ولا مهتمه بس جرالها حاجه، اتخطفت مثلا، هتتاخر شويه وهتيجي. ايه اللي هيحصل هنشوف. طال غيابك ليه يا حبيبي؟ في كتير من الاغاني المطرب بيغني لحبيبته بصيغه المذكر، يعني يقول لها طال غيابك ليه يا حبيبي. فاللي انا اعرفه ان الموضوع ده بيحصل من زمان لاسباب ليها علاقه بان احنا مجتمعات عربيه محافظه، الكلام في الحب والغرام مش بالساهل، فده زي تمويه كده. بدل ما اقول حبيبتي لا قال لك محرجه، خليها حبيبي. قال يعني دي مش محرجه، دي اصلا كده اغرب. مش عارف ازاي حول المؤنث لمذكر، معرفش ازاي دي حاجه ليها علاقه بالمحافظه. حاسه لا يتفهم غلط اكتر ومش مفيد خالص للمعنى المحافظ. فتعالوا نشوف الموضوع ده. عموما دي سلسله جديده هختار فيها اغاني انا شايف انها مش واخده حقها، قديم او جديد. مش اغنيه لطيفه فمش واخده حقها، لا هحاول اخليها تكون اغنيه تحفه جدا وما خدتش حقها خالص، ما جاتش. كل ما الفرق ده يكبر كل ما الفيديو يبقى شيق اكتر، فده اللي هحاول اعمله. اغنيتنا النهارده ما تحسش ابدا انها من عام 1939. يا ده انت قديم قوي. قديمه يمكن عشان كده مش معروفه، مش متصيطه، مش واخده حقها، ولكن رغم كده ما تحسش انها قديمه، تحسها خفيفه لطيفه عادي، رغم انها صعبه وفيها شغل، فسهل ممتنع. احنا عندنا جمله نهاونديه. النهاوند ده بيسموه في الموسيقى في المجلس الأعلى للمقامات الموسيقية مقام الاشتياق. ماشي، ده كلام في غاية الكلام، وده مهم هنا لأن أغنيتنا عن الاشتياق. فهل النهاوند اللي هو اشتياق جدا هيقدر يعبر عن ده في الأغنية ولا لا؟ جملة نهاوندية صغيرة قوي ولكنها أنا شايفها عبقرية، بنينا عليها الأغنية كلها. اللي جاية دي عبد الوهاب بقى بيخش يعني عبد الوهاب بيخش والجمله دي عماله تتعاد في الخلفيه وهو شغال. يا ناس يا وعدي، كأن واحد بيغني مثلا راب اليومين دول وفي لوب عماله تتعاد وتعيد نفسها في الخلفيه وهو بيغني مكمل عادي. حاجه تحفه، بتديك احساس الغنى الحر ولكن بشكل مدروس. من بدري مستني توفيني، خصوصا مع الايقاع. بصوا وهي المزيكا شغاله بيدخل يقطعها. حلو قوي، زي اللي كلامه مهم فبيخش يقاطع المزيكا اللي بتتكلم وانت مبسوط، لانه لما يخلص هنرجع للجمله النهاونديه الحلوه بتاعتنا تاني، هيقاطع المزيكا تاني. هو بيقول بقى قاعد لوحدي افكر فيكي واستنى تزوريني، اصبر القلب واقول دلوقتي هتهنى بنور عيني. وبعدين في حوار بيروح ويجي ما بينه وما بين المزيكا. ان رضي المحبوب ده العذاب ده الهوان مكتوب للفؤاد وياه. بنخش بقى هنا بيقول يا حبيبي، يا الموضوع بيقلب غامض شويه. طال غيابك ليه، وبتبدا بقى تلاحظ الصيغه اتقلبت لصيغه المذكر زي ما قلنا من شويه، ان هي الاغنيه يا ناس يا وعدي بعدها يا حبيبي طال غيابك ليه. غريبه بقى دي. انا اعرف بتخلي صيغه الحبيب بالمؤنث او بالمذكر عشان احنا محافظين، انما شويه كده وشويه كده دي بقى يعني طب ما توحد لنا صيغه، يعني اديك شايف الوضع، مش ناقصين لخبطه. بس قال لك بقى نتكلم باكتر من صيغه عشان تناسب ثقافات اكتر. عديها واقفلوا لنا الجزء ده وودونا بقى في حته تانية. فعلا يوقف اللوب او الجمله النهاونديه الحلوه اللي انا بحبها دي ويروح لحته تانية. طب هل هيرجع لها تاني بعد شويه ولا خلاص هيروح مش راجع؟ انا اتمنى يرجع، هنشوف. ولكن السؤال الاهم هيروح فين ويجي منين؟ هيروح للمقام الشرقي بقى. عارفين البياتي؟ هو يروح لمقام الحسيني. طب ايه علاقه ده؟ الحسيني ده هو 2 بياتي في بعض، فدي كده جرعه مكثفه من الشرقي داخلين عليها. يعني هنكمل اشتياق زي ما احنا ولكن بشكل اكثر شرقيه. تيرا تريرا. هيرجع لصيغه المؤنث. خلفتي ليه الميعاد، ايه اللي نساكي مواعيدي. الورد راح يدبل وانا اللي قطفته بايدي، والشمع راح ينطفي وابكي ليلة عيدي. صور جميلة، ورد وشمع وليلة. يا ترى المحبوب، فالمزيكا بتقول له ماله، تيرارارا، فبيقول لها طال غيابه ليه.
ده الفؤاد هيدوب لانشغاله عليه، يعني قلقان عليها، ويا ترى يعني علامات استفهام بقى، وزي ما قلنا احتمالات كتير. ما جاتش عشان ناسيه وعده، ده اقرب لاسم الاغنيه، ولا في ظرف حصل معاه حوار مثلا اختفت، فالراجل هيتجنن مننا. فعمل ايه؟ راح للموال. عرفت منين انه راح للموال؟ من قلبة الايقاع فجأة عمل كده تا تارا تارا تا تن تن، ايقاع اللي هو الوحده الكبيره اعتقد. فعرفت انك داخل على موال ومن عبد الوهاب، فلا ده ننتبه كلنا، ده حدث فني قوي. طبعا اختار مقام الصبا، مقام حزين مبكي ما بحبوش، حزن مقام الصبا بيخنق. ففي اللحظه دي ببقى عايز ارجع للنهاوند والجمله الحلوه بتاعتنا بتاعت اول الاغنيه، اللي هي حزينه برضو فيها اشتياق، بس حزن ايه ممتع اكتر من حزن الصبا ده بالنسبه لي طبعا. بص بقى الرجوع بتاعه ممتع جدا، بص لانشغاله عليه، لانشغاله عليه وبنسمع بقى في الخلفيه تيراريرارارا تيراريرارا. طال غيابك ليه يا حبيبي؟ طيب حبيبته هتيجي ولا ايه حكايتها؟ كنا عايزين نطمن برضو احنا كمان، محدش بقى يعرف. لا لا لا، اعتقد اغنية تعجب، خصوصا لو بتحب تسمع قديم، خصوصا لو بتحب تسمع عبد الوهاب. قولوا لي رأيكم، سواء اول مرة تسمعها او عارفها من قبل كده، ورأيكم في الفيديو بشكل عام ده في الكومنتات، مع اللايك والشير والاشتراك في القناة. وشكرا.